السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2024، وبحكم أنني توصلت ببعض الأسئلة من طرف إخوة وأخوات فائزين بالديفي 24 لديهم تساؤل عن ما هي الأشياء التي ممكن أن يستفيد منها الفائز بالقرعة العشوائية الأمريكية مستقبلا. إذن هنا سوف نجيب على هذه النقاط التي طرحت من طرف هؤلاء، وأتمنى في حالة أنه استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة لمميزات الفوز بالقرعة العشوائية الأمريكية هو السير إلى إتمام الإجراءات والحصول على الفيزا. هنا ممكن أننا سوف نجيب بصريح العبارة. الفوز بالقرعة العشوائية الأمريكية هو بحد ذاته إنجاز مهم. ومتى ممكن أن يتم الإنجاز بشكل نهائي؟ عندما يتحصل المعني بالفوز على الفيزا. هذا مهم ويخدم الفائز في المراحل المستقبلية التي تتعلق بوضع هجرته إلى الولايات المتحدة بشكل قانوني. ويحسب المهاجر عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية إلى الولايات المتحدة بأنه يحسب على الذين تشملهم الهجرة القانونية إلى الولايات المتحدة، مثلا الذين يتحصلوا على فيزا لم شمل عائلي. وأنواع الفيزا هجرة إلى الولايات المتحدة وضحناها سابقا عبر القناة، وممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، هذا بالطبع عبر القناة. والأشياء التي تتبع ما بعد الحصول على الفيزا هي مهمة، تخدم المهاجر بالقرعة 100%، وتخول له تحسين ظروف إقامته بشكل قانوني بالولايات المتحدة، سواء كان فائز يعني وضعه الاجتماعي عازب أو متزوج، أو متزوج مثلا لديه أسرة. إذن نطرح لكم بالواضح ما هي هذه الإقامة التي يستفيد منها المهاجر عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. وهذه الإقامة هي إقامة دائمة، نعتبرها يعني من ضمن القوانين المخولة من طرف قانون الهجرة الأمريكي بالنسبة للمهاجرين سواء عن طريق القرعة أو أنواع أخرى من فيزا هجرة. وسوف نسميها لكم بالجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء التي تعنى بالإقامة الدائمة بالولايات المتحدة. وبالنسبة للجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء، هي تمنح للمهاجر القانوني الذي يهاجر عن طريق القرعة الأمريكية عند وصوله إلى الولايات المتحدة. وهذه البطاقة هي بمثابة مستقبل هادف للاستقرار بصفة دائمة، وكذلك تخول للمهاجر كل الأشياء المهمة التي كانت مطروحة لديه قبل الدخول إلى الولايات المتحدة. بالطبع كل مهاجر منكم لديه رؤية مستقبلية عن أهدافه التي يريد تحقيقها بأمريكا، وبالطبع الرؤى هي مختلفة بين المهاجرين بالقرعة الأمريكية على اختلاف الظروف الاجتماعية إلى غير ذلك. وكذلك البطاقة الخضراء تسهل على المهاجر عند حصوله عليها إيجاد عمل، ممكن أن يستأجر سكن، ممكن أنه يقوم يعني بتحسين ظروف العيش اليومية التي كذلك هي متفرعة بأشكالها. وهذه المستلزمات هي ضرورية لكل من هو مهاجر، ممكن التعايش معها بشكل نظامي على مختلف الأصعدة. نضرب لكم مثلا، إذا أراد أن يقترض أموال من البنوك الأمريكية، إذا أراد أن يشتري بيت أو عقار، ممكن كذلك في حالة أراد شراء سيارة إلى غير ذلك.
ولا ننسى الخدمات المهمة التي تعنى بالدراسة والتكوين إلى غير ذلك في حالة أن المهاجر لديه أطفال أو أبناء. إذن هذه النقاط التي وضحناها لكم ممكن أن للمهاجر عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية أن يستفيد منها عند دخوله إلى الولايات المتحدة وعند استلامه للجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء. وبالطبع وضحناها لكم بأنها تعنى بإقامة دائمة بالنسبة للمهاجر الجديد عن طريق القرعة الأمريكية. ننتقل إلى الاستفادة الأخرى التي ممكن للمهاجر أن يستفيد منها، وهي الحصول على السوشيال سيكوريتي. بالنسبة لهذا يعني البطاقة أو ما يسمى بالضمان الاجتماعي، هذا كذلك من بين الأوراق الرسمية المهمة التي يتحصل عليها المهاجر عن طريق القرعة الأمريكية. وهذه الأخيرة أي السوشيال يتوصل بها المهاجر مزامنة مع الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء عند وصول المهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالنسبة للسوشيال هو يعتبر من بين الخدمات المقدمة من طرف الحكومة الأمريكية إلى المهاجر الجديد القانوني عن طريق القرعة، وهي عبارة عن بطاقة تعنى بالضمان الاجتماعي الذي يتحصل عليه المهاجر الجديد عند دخوله إلى الولايات المتحدة، بالطبع بالقرعة العشوائية الأمريكية أو بطريقة أخرى أي عن طريق فيزا هجرة بشكل آخر. ننتقل إلى نقطة مهمة كذلك ممكن أن يستفيد منها المهاجر عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية، وهي مهمة ويجب أن يضرب لها المهاجر 1000 حساب وحساب، وهي الإقامة بشكل نظامي بالجرين كارد بدون خرق قانون هجرة أمريكي. وسوف أجيبكم لماذا يجب على المهاجر أن يحترم قانون إقامته الدائمة بالولايات المتحدة، هذا لكي يتسنى له ما بعد يعني 5 سنوات عند إقامته المحترمة بأمريكا. أي عندما تحصل على الجرين كارد هناك 5 سنوات تمر ما بعد الحصول على الجرين كارد. إذن هنا لازم أن يقوم بأخذ زمام الأمور لأجل طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، وهذا يحق لكل من هو مهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني، سواء بالقرعة العشوائية أو بغير ذلك من أنواع فيزا هجرة. لهذا ننصح بأن تظلوا مقيمين إقامة محترمة منظمة بدون خروقات قانونية. أي يجب على المهاجر أن يحترم إقامته ما بعد الحصول على الجرين كارد ب5 سنوات، أي لا يخرق قانون هجرة. وبالطبع هذه المدة هي محسوبة عليكم، هذه ال5 سنوات ما بعد الحصول على الجرين كارد هي محسوبة عليكم، ومن بعد إن شاء الله يخول لكم قانون الهجرة الأمريكي طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر عندما تتحصلوا على الجنسية، أي ما بعد 5 سنوات ما بعد الحصول على الإقامة الدائمة. وبالطبع وضحنا لكم الإقامة الدائمة تعنى باسم البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وللتأكيد عندما سوف تتحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد الإقامة ب5 سنوات سوف تستفيد من أشياء مهمة تخدم إقامتكم المستقبلية بأمريكا. وننتقل إلى المفيد والمهم. كذلك يستفيد المهاجر عن طريق القرعة الأمريكية عند حصوله على أوراقه الرسمية القانونية كإقامة دائمة من التمتع والإقدام على طلب يعني لم شمل أو معاملة لطلب لم شمل لعائلته إلى الولايات المتحدة، سواء كان حاصلا على الجرين كارد أو قد تحصل من بعد على الجنسية الأمريكية. وبالطبع كلتا الحالتان سواء بالجرين كارد أو بالجنسية الأمريكية يخول لكم فيها قانون الهجرة الأمريكي أن تقوموا بلم شمل عائلتكم، ولكن هذا بضوابط من ضمنها يعني توفر المؤهلات والشروط في المهاجر الذي بالطبع دخل عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية أو مثلا دخل عن
طريق هجرة بشكل آخر، فيزا هجرة بشكل آخر، ليس بالمشكل. نعم، هنا سوف نجد بأن المهاجر لديه الجرين كارد أو مثلا تحصل على الجنسية الأمريكية، ولكن تطلب يعني بعض المؤهلات والشروط التي لازم أن تتوفر في هذا المهاجر إذا أراد أن يقوم بتقديم الطلب لدى دوائر الهجرة لأجل لم شمل العائلة. إذا ننتقل في حالة مثلا هذا المهاجر الذي هاجر بالقرعة الأمريكية تحصل على الجرين كارد، يخول له قانون الهجرة الأمريكي فقط لم شمل الزوجة، الأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة. وهنا يشترط أن نجد الأبناء غير متزوجين فقط لا غير. أما في حالة أن هذا المهاجر عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية تحصل على الجنسية الأمريكية، كذلك ممكن أن يقوم بالتقديم على لم شمل عائلته. وهنا مميزات أخرى، ممكن أن قانون الهجرة الأمريكي يخول للحاصل على الجنسية الأمريكية والذي دخل عن طريق القرعة أن يقوم بلم شمل الزوجة. الأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، ليس بالمشكل. ممكن كذلك يخول له لم شمل الوالدين ولم شمل الإخوة. هذا هو الفرق في المعاملات التي ممكن أن تقدموها لأهلكم مستقبلا في حالة دخلتم إلى الولايات المتحدة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. كذلك ممكن للمهاجر عن طريق القرعة أن يستفيد من مميزات مهمة تخدم مسار حياته بأمريكا. وإذا أردنا أن نقارن بالمستقبل الذي يعنى المهاجر في بلده الأم، فسوف نجد الفرق، ونجد بأنه ممكن للمهاجر عبر القرعة أن يستفيد من الفرص المواسية المقدمة له، سواء من فرص عمل، توفير مال، وكذلك لازم على هذا المهاجر أن نجد لديه رؤية إيجابية حسنة على توظيف لكل الطاقات والمؤهلات الموجودة لديه. وإن شاء الله سوف تتم إجراءات إقامته القانونية بنجاح 100%. والهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية يستفاد منها الكثير من الأشياء التي تفرش وتمهد للمهاجر مستقبل هادف بالولايات المتحدة. هذا في حالة أن المهاجر عرف عن طريق القرعة ما له وما عليه من ضوابط قانونية لاحترام قانون الهجرة الأمريكي، وإن شاء الله وضعه سوف يتحسن من الحسن إلى الأحسن مع الوقت. وهذا مخول لكل من هو مهاجر منكم عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية إلى الولايات المتحدة. وتحقيق الأهداف والحلم الأمريكي هو موجود إذا أراد المهاجر ذلك، وبالله التوفيق. وللخلاصة، أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم كمميزات يستفيد منها المهاجر عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.